عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتكم قناة خيامة لالا. اليوم جيتكم بون موس او شوكولا. موس او شوكولا الي تري بون اي ديليسيوز، وان شاء الله لو كان تجربوها ما تندموش. نبداو على بركة الله. تحتاجوا 300 غرام تاع لا كريم ليكيد اللي هي لا كريم فريش 300 غرام. تحتاجوا الى 80 غرام تاع السكر. تحتاجوا 3 زو اونتيي، 3 ولاد الدجاج، حبات ولاد الدجاج. 300 غرام شوكولا سوداء، 300 غرام دو شوكولا نوار، et 125 غرام دو مارغرين، 125 غرام تاع مارغرين. فوالا نبداو. تحتاجوا الى ان بان ماري، حمام مريم، نحطوا فيه 125 غرام تاع لا مارغرين. فوالا ونزيدوا 300 غرام تاع شوكولا نوار. فوالا بسم الله. هادو نحطوهم يذوبوا في غردهم. بعد ما حطينا لو شوكولا مع لا مارغرين يذوبوا وبان ماري، المرحله اللي جايه هي 3 حبات ولاد الدجاج كما راكم تشوفوا. بسم الله. نزيدوا لهم 80 غرام دو سكر، 80 غرام تاع السكر. كما راكم تلاحظوا الكريمه الطازجه اللي هي لا كريم فريش ماهيش هنايا، حطيتها في الفريغو باسكو في هذه الوصفه لازم تكون فريمون بارده. دونك لو طون اللي يذوب هادو نديروه بالباتور والمزيج تاعنا الاولاني يذوب، هي تقعد تبرد ومن بعد نوريكم واش نديرو بها. بسم الله. هنا يفو افوار ان ميلونج موسو، لازم تضربوا بالباتور حتى يولي لكم خليط كريمي موسو، يعني دوك نوريكم. بسم الله. هاوليك بعد ما طلعنا البيض تاعنا مع السكر، هاي النتيجه، ان ميلونج فريمون موسو. شوفوا ما شاء الله. entre temps لو شوكولا مع لا مارغرين راهم دابو. شوفوا فوالا. دوق ندخلوه الداخل. بعد ما دخلت هذاك لو ميلونج تاع لو شوكولا اي لا مارغرين في لي زو اي لو سكر، هاوليك لو ريزولتا. شوفوا فوالا. Donc هذا on va le laisser de côté. Donc لحقت مرحله تاع الكريمه الطازجه اللي هي لا كريم فريش 300 غرام. نديروها دون لا سالاتي هكذايا. فوالا. نحتاج لو باتور توجور. دوك نطلعوها شويه برك، ما نحتاجوهاش فريمون طالعه، تقعد ليجيرمون ليكيد. vous allez voir. بسم الله. هاي ليك النتيجه تاع الكريمه الطازجه تاعنا. شوفوا فوالا. دوك ندخلوها في لو بروميير ميلونج نوريلكم. بسم الله. دخلوا بلي بارتي اون دو بارتي. هاي لا بروميير بارتي. بسم الله. فوالا هاي بالعقل. ها نزيد نكمل لا دوزيام بارتي اللي قعدت لي. فوالا شوفوا ندخلو هكذا بلا سباتول. من بعد نزيد نوتيليزي بور لا ديرنيير فوا لو باتور شويه برك. بعد ما كملت بالباتور دوك جيت نعمر لي فيرين تاوعي. انا نحب نخدم بروبرمون، ندير في اون بوشادوي سي ميو. فوالا شوفوا لا تيكستور تاعها. الوغ لا لو غو شنقول لكم والله ما واحد الذوق تاع هاد لا موس وشوكولا بزاف بنينه بزاف كوم ان ديسير. دوك دو توت لي فاصون نديروها شويه على البكري باسكو لازم تقعد 5 سوايع دون لو فريغو، 5 ساعات في الثلاجه. فوالا بعد ديروا لها هكذايا. انا جي غريي شويه لي زاموند افيلي، بصح هادو ما ديروهمش دلقه حتى تبرد مليح. ابري 5 اور كي تخرجوا باش ديروا لي زاموند. فوالا راني كملت عمرت لي فيغين تاوعي كما راكم تشوفوا. فوالا جابت لي 5 فيغين فريمون معمرين. شوفوا ها، ولا كانوا عندكم دي فيغين صغار على هادو تجيب لكم اكثر 8 ولا
بالك حتى ل10 بون 10 بالك بزاف، مي هايلك شوفوا شحال شابه. تخلوها 5 داخل الثلاجه كما قلت لكم من الاول. دوك بعد ما يبرد بوندون 5 يبردوا، نعاود نجبدهم ونزينهم معكم ان شاء الله. بعد ما جازوا 5 سوايع كما قلت لكم قبيلات، هامليك لي فيغين تاعنا خرجناهم من الفريغو من الثلاجه وبردوا مليح. لا موس الشوكولا تاعنا راهي واجده. وانا بديت نزين هنايا. شوفوا تاخذوا دي زاموند كريي. هنا زدت فيرميسال وشوكولا، الدراري يحبوها. تزيين كيما نقولها شاك فوا يقعد اختياري. فوالا تقدري تخلطي هكذايا فيرميسال بلوس لي زاموند. سي ان ديسير تري تري بون ديسير. انا تعجبني بزاف هاد لاموس. بعد ما كملت التزيين يا مصاب ذوقوها، مي الي فريمون الي ترو بون. شوفوا ندير معاكم، شوفوا كيفاش تجي الداخل. شوفوا سي اون فري موس. شوفوا ها هذه ترو بون. ان شاء الله تجربوها، والله ما تندموا عليها. نتمنى ان هاد الوصفه تكون نالت اعجابكم. ولا عجبتكم الوصفه ديروا لي لايك، ولا عجبتكم القناه ابونيفو، وان شاء الله نتلاقاو في وصفه اخرى. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.